الذين لا يتحدثون إلا عن الأدب الجاد والمسرح الجاد والخبز الجاد والويسكي الجاد والأفلام الجادة والمواعيد الجادة هم في الحقيقة أكبر مهرجين في الساحة الأدبية، ولا ينقصهم إلا دلال عقاري جاد يقنع زياد مولوي بالتخلي لهم نهائيا عن مسرح الخيام. فالمسرحية الجادة من وجهة نظرهم هي التي ما إن تبدأ حتى يبحث المشاهد عن أقرب مخرج للنجاة ولو من المدخل. والفيلم الجاد هو أن تحجز في السينما مقعدا وفي دير الصليب سريرا. والرسم الجاد هو الذي تحتاج كل لوحة منه إلى شرطي سير ليشرح للمتفرجين بعصا وصفارته أين تبدأ الخطوط وأين تنتهي. والراقصة الجادة هي التي لا تهز خصرها أمام الجمهور إلا وهي أضبطت مؤلفات روجيه جارودي من جهة ورواية الياطر من جهة أخرى. والغرام الجاد هو أن ينتحي العاشقان ركنا بعيدا عن ضوضاء الناس ومتاعب الحياة ويتهامسان تحت ضوء القمر عن الرقابة التموينية والثغرات في قانون الإصلاح الزراعي. والسباحة الجادة هي أن يلبس المثقف مايوها رصينا ويستلقي على ظهره في حوض السباحة ويطالع مجلة الموقف الأدبي أو جريدة اللوموند. والمطرب الجاد والملتزم بقون شعبه وثقافة مواطنيه هو الذي لا يغني كعبد الوهاب سهرت منه الليالي أو ياما بنيت قصر الأمان، بل يغني تثقفت منه الليالي وياما بنيت فرن الأمان. الجادون المتهجمون الذين يعتقدون بأن أفضل طريقة لدعم العمل الفدائي وتحرير الأرض المحتلة وبناء الصناعات الثقيلة وتطوير مناهج التربية المدرسية هي أن يظلوا مقطبين من المهد إلى اللح وألا يدعو أحدا يرى أسنانهم الجادة إلا في المناسبات الكبرى. هؤلاء لا أكتب لهم، نعم لا أكتب لهم ولا أقرأ، أكتب للآخرين للأنقياء أكثر من المطر قبل أن يلامس الأرصفة، لمن لا يعرفون إذا كانت اللوموند تصدر في باريس أو في أبوظبي، للذين يولدون ويموتون من دون
أن يغادر أحدهم قريتي أو يتخلى عن أصدقائي أو يغير نوع تبغي أو يبدل طريقة استلقائي على عشب البيادر أو بلاط السجود. للعامل الذي ينهي فطوري على ظهر دراجاتي والخادمة الغبية التي تغطي وسادتها بدموعها كلما أسرت أميرة في مسلسل إذاعي ولا تهنأ بنوم حتى يفرج عنها في الحلقة المقبلة لتعود إلى قصرها ووصفاتها وهي إلى سطلها وممسحتها. أكتب للفلاح الذي يتبارك بالمطر وينتشي بالبرق ويطرب للرعد ولا شيء يضيء وجهه في ظلمات الشيخوخة سوى عقب لفافته. للذين يموتون ويولدون وهم يعتقدون أرصفة قصر العدل وردهات الدوائر العقارية والكراجات العمومية من دون أن يقابلوا أحدا غير ظلالهم على الأرصفة. أكتب للمطر، أكتب للحب، للحرية، للربيع، للخريف، أكتب لأعيش، أكتب لأعيش، أكتب لأعيش.